Salut mes élèves du 2e secondaire, on va commencer notre première unité, le club des citadins, leçon 1, décrire son quartier et sa ville. On va commencer en prononçant le vocabulaire de la leçon. Un quartier, حي سكني. Un feu, إشارة مرور. Un trottoir, رصيف. Un ballon, كرة كبيرة زي اللي بنلعب بيها كرة الباسكت أو الفوتبول. Un ballon, كرة كبيرة. ان رون-بوان يعني مركز مروري أو دائرة مرورية. زي ما بنلاقي أي ملف أو دوران بنسميها لف الصينية. الصينية دي عبارة عن دوران مروري، ملتقى طرق، فبنسميه رون-بوان. ان بيتون أحد المارة. ان باساج بيتون ده بيبقى ممر مخصص للمارة، بيبقى مرسوم على الأرض بخطوط عرضية قصيرة كده صغيرة عشان العربيات تلتزم إن هي ما تدوس على الخط دون. بيبقى لونه أبيض في معظم الدول، بيبقى مخصص لمرور المشاة، مكان يعبر منه المشاة عشان ما يمشوش في كل حتة في الشارع ويعدوا بأمان. أربر، أن أربر شجرة. ان بورتابل، ان بورتابل يعني ممكن تبقى موبايل محمول. ان ديسان، ان ديسان رسم. ان بانو لوحة أو لافتة. ان انفون طفل. ان سنتر مركز أو سنتر. سيت، ان سيت موقع يكون موقع إلكتروني. اون فيلا مدينة. اون بيست سيكلابل. أنا كنت عايز أعلق على الحتة دي إن إحنا عندنا بيست سيكلابل يعني حارة مرورية خاصة بالدراجات. دي موجودة في العالم كله، ومصر برضو موجودة في بعض المدن زي شرم الشيخ والغردقة. بيبقى معمول حارة صغيرة مجرى، يعني بنقول إن إحنا عندنا حارات، وبنقول ده بيبقى الحارة دي مخصصة للسريع للبطيء. لا، هنا حارة صغيرة في الشارع في الطريق مخصصة لمرور الدراجات بس، علشان طبعا ما يتعرضوش لمخاطر السيارات السريعة أو ما يعطلوش الطريق. une place ميدان أو مكان. une rue شارع. une circulation حركة المرور، ده الحركة المرورية اسمها circulation. une balle كرة صغيرة، يعني دي اللي بنلعب بيها تنس بينج بونج. une boîte علبة. une plante نبات. Maintenant, on va compléter notre vocabulaire de la première leçon. On va prononcer les moyens de transport. Les moyens de transport, وسائل المواصلات. un vélo دراجة. un أتوبيس وسيلة نقل جماعية. un scooter فسبة. un camion عربة نقل. un train قطار. un تاكسي. un avion طائرة. un bateau باخرة أو مركب. الموتوسيكل في فرق طبعا ما بين الموتوسيكل والفسبة في السرعات وفي الشكل. une voiture سيارة. طيب نشوف les verbes. On va continuer en prononçant les verbes. avancer يتقدم. traverser يعبر، زي ما اقول je traverse la rue اعبر الشارع، انا اعبر الشارع. tourner يلف او يدور. marcher يمشي. continuer يستمر. se retrouver يتلاقى او يتقابل. commencer يبدأ. aller يذهب. prendre verb استخداماته في اللغة العربية في مصر زي فرنسا بالظبط. ممكن نقول prendre يأخذ شيء، يأخذ أستيكة من زميله. ممكن نقول prendre يعني يسلك اتجاه. prenez deuxième rue à droite، خد حضرتك تاني شارع على اليمين. prendre un café يتناول مأكولات أو مشروبات. prendre un taxi ياخد تاكسي. يبقى
يأخذ، يستقل وسيلة مواصلات، يسلك اتجاه، يتناول مأكولات أو مشروبات. chercher يبحث عن. Maintenant, on va prendre les prépositions ensemble. هنتعلم les prépositions حروف الجر. On va les prononcer sur فوق، devant أمام، à droite de، إلى اليمين من، à côté de، بالجانب من، près de، قريب من، entre بين. معلش يا جماعه هقف هنا حته بسيطه قوي ونقول entre préposition محتاج بعديه لليو جمع، يعني entre يجي بعديه مكان جمع او مكانين. entre لازم يجي بمكان جمع بعديه او مكانين، زي ما اقول les élèves التلاميذ sont entre les arbres، التلاميذ بيكونوا بين الاشجار. les arbres هنا pluriel، او اقول le stylo est tombé entre le bureau et l'armoire، القلم وقع بين الدولاب والمكتب. يبقى entre بيجي بعديها اسم جمع او اسمين reliés par eux، مربوطين ببعض ب eux. sous تحت، derrière خلف، à gauche de الى اليسار من، en face de امام او في مواجهه، في المواجهه من، loin de بعيدا عن، dans داخل. نشوف مع بعض ونأكد كده على نشوف. يبقى voyons ensemble qu'il y a quelques prépositions ont besoin toujours de deux suivies par deux، ان في بعض البريبوزيسيون suivies متبوعه بدو، ما تستغناش عن دو جزء منها، ما تنفعش تيجي من غيرها. زي ايه؟ loin و près، à côté، en face، à gauche à droite. دول ناخد بالنا منهم اهم جايين بترتيب، à droite à gauche، à côté en face، près loin، دول جايين ورا بعض. 6 من حروف الجر من البريبوزيسيون لازم يتبعهم دو او اشكال دو، هنشرحها بالتفصيل في الحلقات اللي جايه. هنقول دلوقتي مع بعض حرف الجر ان. لما اجي استخدم وسيله المواصلات وانتقل بيها من مكان لمكان، لازم يا جماعه فيرب انتقال وترحال. مع وسيله مواصلات لازم نحط قبل وسيله المواصلات حرف جر. يعني ما ينفعش انا اقول انا افضل بالدراجه، انا بحب اركب بالدراجه، ليه حرف جر هنا؟ لا طبعا. يبقى انا اذهب بالدراجه، انتقل ارتحل بالتاكسي. يبقى نقول تاني مع بعض en plus le moyen de transport، طبعا وسائل المواصلات اللي بنركب جواها زي je voyage en train. اما وسائل المواصلات اللي بنركب فوقيها فدي بتحتاج لحرف جر في وسائل مواصلات بنركب فوقيها زي الدراجه، زي الموتوسيكل، زي الفيسبا. يعني احنا هنقول افيلو، موتوسيكل، شيفال، على حصان في بعض المناطق بيبقى وسيله مواصلات، ووسيله مواصلات مهمه. طيب لو احنا عندنا فعل انتقال وترحال استخدم حرف جر قبل وسيله المواصلات. نشوف ان احنا ممكن نحط قبل وسيله المواصلات بار. طيب بار امتى؟ لما يكون الموين بتاعتي وسيله المواصلات مسبوقه بارتيكل ديفيني، ارتيكل انديفيني، ادجكتيف بوسيسيف، ادجكتيف ديمونستراتيف. لازم يبقى فيه عندي اداه قبل وسيله المواصلات عشان استخدم بار. مثال لكده اكزامبل، elles voyagent par leur voiture، هم بيسافروا بواسطه سياراتهم، بسياراتهم هنا قلت بار. طب ليه ما قلتش عشان في لور قبل فواتور. يعني زائد وسيله المواصلات مباشره ديريكت كده، مش هيبقى فيه اداه او صفه. لو في اداه او صفه اشاره او ملكيه قبل وسيله المواصلات نستخدم بار. sauf le bateau et l'avion، ما عدا الباتو والافيون بقول par avion و par bateau على طول. طيب pour les moyens qu'on monte sur le، زي الحته اللي انا قايلها بنقولها بالفرنسي بقى. pour le moyen qu'on monte sur le ils vont être précédés par a. اي وسيله مواصلات نركب فوقيها بنستخدم حرف الجر اكزامبل، il va au lycée à vélo، هو بيذهب الى المدرسه à vélo بالدراجه هنا طب لو قلت تاكسي يبقى il va au lycée en taxi. وسائل المواصلات اللي بنركب جواها وسائل المواصلات اللي بنركب فوقيها
on va noter bien que à pied سيرا على الأقدام. À pied c'est-à-dire marcher. Je vais au club à pied. أذهب إلى النادي à pied سيرا على الأقدام. La préposition de contracte avec les articles définis. احنا عندنا بنعمل عملية دمج، بندمج la préposition de لو جه بعديه l'article défini le واللي. طيب هنلاقي ان الدمج بيحصل مع السنجليer الماسكلين سنجليer ماسكلين بس، الفيمينين لا، مع الماسكلين سنجليer والبلوريال. البلوريال طبعا سواء ماسكلين او فيمينين، سواء كان مذكر او جمع مؤنث. طيب يعني هو الفرنسيين ما ينفعش يقول جابيت بغي دو لو ليسي. دو لو ليسي ما تنفع، ما بيقولهاش دو لو. لما دو يجي وراها لو تدمج وتديني دو، زي اول مثال واول جمله جابيت بغي دو ليسي. طيب دو لا ما بيحصلهاش حاجه، دو الا بصراف زي ما هي. لو ليسي اي لوان دو لا ميزون، المدرسه بعيده عن المنزل. طيب لو سينما اي لوان دو ليكول، دو الا بصراف خلاص، يبقى ما عنديش مشكله غير يعني مفيش مشاكل خالص، بس ما عنديش افكار غير مع دو ودي، مع الماسكلين سنجليer والبلوريال. الماسكلين او الفيمينين بلوريال بيحدث دمج دي لي، ما ينفعش اقول دي لي، اقول دي. الا بيت بري دي بيراميد، هي تسكن بالقرب من الاهرامات. يبقى هنقول تاني الارتيكل كونتراكتي بتبقى عباره عن ايه؟ دو بلس لو، يبقى دو ودي يجي بعديها نون ماسكلين سنجليer. طب دو لا تفضل زي ما هي، يجي بعديها نون féminin singulier. De L apostrophe suivi toujours par un nom masculin au féminin, mais commencé par une lettre voyelle. De plus les. يجي طبعا بتتحول تبقى كونتراكتي وتديني شكل جديد اللي هو دي بلس نون بلوريال، فيمينين بلوريال او ماسكولين بلوريال.